باقي لحد الساعة كيوصلوني بزاف ديال الميساجات، les commentaires، بزاف ديال les emails اللي كيسولوا على les comptes او les brokers في la bourse ديال كازا. شنو هو احسن broker؟ كيقول لك شنو بان لك في البي ام سي اي، لا اس جي ام بي، لا سي اف جي، شنو بان لك في البي ام سي او. المهم كيعتقدوا باللي انا عندي compte في كاع هاد les banques هادو وباللي غادي نقدر ن partager معاهم معلومات. باش ما نطولش عليكم، انا ما حالش les comptes عند هادو كاملين. عندي compte واحد عند التجاري، وراه نفس ال méthode تقريبا باش غادي تحلوا un compte عند وفا بورس هي هي نيت باش تحل عند les brokers الاخرين. تيكون بعض الاختلافات ولكن راه كلهم بحال بحال. لكن في هذا الفيديو غادي نقول لكم شكون هو احسن broker. للاسف هذوك التوقعات والطموحات اللي كانوا عندنا في البداية ديال 2024 ما صدقاتش هي هذيك، او ما كاينش واحد التغيير ايجابي غادي في نفس الوقت مع التطور او التوسع ديال الرقعة او العدد ديال الناس اللي مهتمين بالبورصه ديال الدار البيضاء. الا مشيتو تقلبوا في les statistiques، انا كان كيسحبني غير 30,000 واحد، لانني كنت تفرجت في واحد الفيديو ديال ال président ديال la CFG كيدوي يدير واحد البودكاست، وكان قال بلي les comptes ديال les particuliers، les comptes titres، واقيلا شي 30,000، هو راه كيقصد 30,000 عند la CFG كنظن. المهم حتى كنت ندوي مؤخرا انا واحد الصديق معايا في الديسكورد في ال groupe، وجبنا هذه المسالة هذه، قال لي لا راه كنت قريت واحد l'article او واحد ال rapport خرجته l'AMMC في الاول ديال العام، وقال لي راه كاين 200,000 comptes. ملي مشيت تنقلب لقيت فعلا وصلوا les comptes titres ديال les particuliers اكثر من 215,000 comptes، يعني كاين اكثر من 215,000 واحد اللي دخلوا la bourse، بواحد الارتفاع ديال تقريبا اكثر من 20% غير في 2024، وباقي ما حسبناش 2025. يعني كاين واحد الاهتمام كبير من طرف المغاربة للبورصه، يعني الشباب عارفين بلي البورصة فيها ما يدار. حتى ال volume ديال la bourse ديال كازا كيف ما كانت صرحت بها la bourse ديال كازا تزاد باكثر من 25%. هادشي كامل باقي ما دويناش على ال futures اللي باغيين اللي بداو فيهم، بداو خدامين فيهم. يعني بزاف ديال الحوايج، بزاف الطموحات اللي كنا كنتسناوهم ولا كنقولوا باللي راه la bourse ديال كازا غادا تطور بواحد الطريقة اللي سريعه، لكن للاسف هادشي جاني بحال واحد الخيبه الامل من جهة les brokers، من جهة الوسطاء، لان ال service ديال الوسطاء او les banques، حيت اغلبيتهم des banques ودايرين des filiales او لا دايرين واحد شركات اخرى اللي تابعه لهم هي الوسيط، ولكن راه موراهم les banques، الاغلبية ماشي كلهم، من الاغلبية الساحقة وراهم des banques. كنا كنتسناو بلي les services غادي يزيدوا يتقدموا ويتطوروا ملي غادي يشوفوا كاين واحد الاقبال ديال les particuliers وغادي يوليو يتنافسوا بيناتهم. للاسف هادشي ما كاينش. في الاول كنت نقول لكم من نهار بديت في la bourse ديال كازا كنقول لكم باللي احسن broker على حسب التجربة ديالي مع ال service client ديالهم هو وفا بورس، لكن للاسف مؤخرا جاوني بزاف les emails، ومعايا واحد السيد في ال groupe نيت اللي دفع او لا حل un compte، عنده compte في الشعبي في la bourse en ligne في الشعبي، وبغى يحل في وفا بورس compte اخر. 6 شهور عاد جاوبوه، 6 شهور، 6 mois باش يحلوا ليه un compte، مع العلم انه طبق داك الشيء اللي normalement كنا تنديرو حنا باش يحلوا لنا le compte في اقل من 72 heures. كتمشي l'agence كتقول له بغيت نحل un compte bourse en ligne ماشي عندكم في l'agence، وكتاخذ ورقة مكتوبة فيها bourse en ligne باش كتعرف باللي راه حلك هذاك le compte اللي باغي نتايا، وكيكون فيه l'ID ديالك. هادشي كامل كنت شرحته في la vidéo ديال فتح حساب في اقل من 72 ساعة. المشكل اللي وقع من مورا هادشي، ملي بدا تيكثر عليهم الطلب ما بقاوش حتى كيجاوبوا في التليفون او لا par email. انا براسي جربت هذه المسالة هذه وصيفط ايميل باش نسول، لان جاوني بزاف الاسئلة على le compte PEA. قال لك بلي ما بقاوش يبغيو يحلوا لهم، قال لهم بلي ما بقاش، في حين ان هذه القضية هذه ما كتدخلش للراس ولا العقل، ما يمكنش تحيد le compte PEA. ماشي هذا هو الموضوع او لا علاش درت هاد la vidéo هذه. اللي بغيت نقول لكم هما هاد الناس هادو اللي كيسولوا اش من broker اللي احسن في المغرب، راه كلهم بحال بحال. كتلقى واحد الحاجة مزيانه عند هذا، كتلقى عنده حوايج اخرين خايبين، كلهم بحال بحال ونفس ال qualité. كندوي بتجربه ماشي داوي من فراغ، كنشوف ومعايا ناس في ال groupe كلهم ولاو كيطيحوا en panne. شحال هادي كان la plateforme ديال وفا بورس stable اكثر من الاخرين، mais حتى هي كطيح en panne. الشعبي كان، المهم هادوك les comptes كاملين او les brokers كاملين اللي كتعرفوهم راه بحال بحال تقريبا. كتبقى تشوف ال fees، مثلا الشعبي كاين بزاف الناس يكتبوك في commentaire لا راه بالفلوس، لا ماشي بالفلوس، ما كاينش ال fees. داكشي اللي كتخلصو كل شهر عند التجاري او عند les brokers الاخرين ما كاينش في الشعبي. اذا كنتي مهتم بهذه القضية هذه وما باغيش تخلص هذوك les frais mensuels اللي كنخلصوهم حنا في وفا بورس او لا CFG او لا SGMB ولا فين ما مشيتي، في الشعبي راه gratos، ما كتخلص حتى درهم. كتبقى تخلص ال fees فاش كتشري وتتبيع، هادشي راه طبيعي وعادي، لان هادوك ال fees راه داخل فيهم ال fees ديال la bourse ديال كازا، وزيد عليهم كاين فيهم الضريبه، donc هذيك 1% راه غادي تخلصها بز منك. donc ما تبقاوش تالفين وديروا واحد المبادره، ما تبقاش غتسول. عندك compte في ال BMC بغيتي تحل، BMC ما عندهمش la bourse en ligne، كنت سولتهم انا ما عرفتش واش داروها دابا، mais ما كانش عندهم فاش عيطت لهم. مثلا la CFG عندهم، donc كتعيط لهم وكيبان ليا اذا ما تبدلوش حتى هما la CFG باقي عندهم un service client مزيان، غير هما la procédure، حيت ملي كدوي مع ال centre d'appel ديالهم تيقول لك بلاتي غادي ندوزو le dossier ديالك، عطينا النمره، مسائل، كيعيط لك. لك اولا كتعيط لك واحد chargé de clientèle من عندهم، من واحد l'agence، عاد كدوي معاك، عاد تيعطوك les informations. خاصك تهود l'agence عاد تعطيك les informations كاملين. المهم، نتوما حاولوا تحلوا un compte مع ال broker اللي تابع للبنكه ديالكم. حاولوا غير تبقاو غير يعني في هادوك les comptes او les brokers اللي معروفين، وفا بورس، الشعبي، la CFG، ال SGMB. صراحة ما مجربهاش، ولكن لان انا كنت عيطت لل service client ديالهم صراحة وما عجبنيش الطريقة باش تعاملوا معايا وما تسوقوش وتا من بعد هادشي في التليفون. المهم، la SGMB نقدر نقول لك تقدر تكون مزيانه لان عندهم plateforme. شفت واحد كنت بقشت عليها في انترنت، عندهم plateforme زوينه، كتبان زوينه. واش كطيح en panne ولا لا، الله اعلم. المهم، خلاصه من هادشي كامل، راه كلهم بحال بحال، باقي لحد الساعة داكشي متاخر ومتخلف على داكشي اللي كتشوف في ميريكان او في اوروبا. راه ماشي نفس les brokers، ماشي نفس ال qualité، ماشي نفس les services، باقي متاخرين للاسف. وهادشي ما نقدروش نبدلوه، حيت اللي كيهمنا حنا ماشي تبدل لي ال design ديال ال plateforme او لا. انا بغيت داكشي يكون fiable وما يطيحش en panne وتنقص ليا من les frais، وفاش نبغي نحل un compte يجي شي واحد باقي ما عارفش يحل un compte، يلقى هادوك الناس اللي خدامين في les agences عارفين كاع les informations، عارفين كيفاش يحلوا compte، ما يبقاوش يصدروا في عباد الله، ما يبقاوش تالفين. تخيلوا السيد قال لي دوا مع directeur وال directeur ما عارفش، يقولوا compte PEA ما عرفتش، ما تصدم، يعني ما عنده حتى معلومه، ما عنده حتى فكرة على هادشي. هادشي ماشي الغلط ديالنا، ما نقدروش نقولوا واش الغلط ديال la bourse ديال كازا او لا l'AMMC او لا les banques، ما عرفتش صراحه. mais ال service راه بحال بحال، بلا ما تبقى تصدع راسك، شوف اللي عنده ال fees قل وتوكل على الله. كنتي باغي مثلا يكون عندك واحد ال virement instantané والفلوس ديالك يبانوا فاش تبان لك شي فرصة في la bourse ديال كازا يبانوا sur place، راه الشعبي هي اللي دايرة هذه القضية هذه. في التجاري راه كتسنى، في وفا بورس كتسنى 24 ساعة عاد تيدوز، تيبان هذوك الفلوس اللي transférيتيهم من ال compte ديالك le compte ديال la bourse، عاد تيبانوا 24 ساعه. 2025 باقي كنتسناو، ما كاينش ال virement instantané. الشعبي عندهم هذه المسالة هذه وعندهم واحد ال data في ال plateforme ديالهم اللي ما كايناش عند الاخرين. ما عرفتش صراحة واش ما كايناش عند كلشي، mais ما كايناش عند وفا بورس، كندوي على وفا بورس. donc الله يخليكم ما تبقاوش تالفين، راه ماشي broker اللي غادي يجيب لك الفلوس او اللي غادي يردك واعر. لا، يردك واعر هو شنو عندك في راسك فقط. donc كتحاول ما امكن تمشي عند un broker اللي يكون، واخا كلهم تيطيحوا en panne، انا تنقول لكم التجربه، كلهم تطيح لهم plateforme en panne. donc راه بحال بحال كاملين. donc حاول تمشي عند اقلهم ضررا واقل واحد تخلص عنده ال fees فقط. ما تبقاوش داخل دايخين واش ال BMCI، عافاك ديرنا فيديو على la CFG. راه ما يمكنش نحل compte عند كلشي. donc الله يخليكم توكلوا على الله. عندك un compte في الشعبي، سير عند الشعبي قول لهم بغيت نحل un compte في la bourse en ligne. لقيتي مشكل، بدل le compte ديالك، سير عند بنك اخر او لا حل deux comptes وشوف شكون اللي غادي يحل لك الاول وبقى معاهم. المهم، انت كتشوف على حساب ال situation ديال كل، غادي يعرف هو شنو محتاج وشنو الحوايج اللي يقدر يديرهم. انا ما نقدرش نحكم على كل شيء. المهم، بالنسبة ليا كان عندي وفا بورس والشعبي هما احسن اختيارات، وبالخصوص الشعبي، واخا كي لا يقول كدير لهم اشهار، انا عندي عداوة مع الشعبي لانه باقي لحد الساعة انا معاهم في المديبزي. المهم، هادشي راه كاين في لينكدين، باقي لحد الساعة ما حلوش ليا المشكل اللي عندي معاهم. ولكن باش ما نكذبوش، هذيك القضية ديال ما كتخلصش ال fees كل شهر مزيانه، وراك كتخلص على هذوك l'ordre ديالك ال fees، les frais على الشراء ولا البيع، كتخلصهم في كاع عند كاع les brokers وكلهم تقريبا كتخلص 1%. المهم، 1% ديرها في بالك بلي كتخلصها per side، فاش كتشري كتخلص 1% وفاش كتبيع كتعاود تخلص 1%. donc ديما ديرها في بالك هذه القضية هذه، والضريبه راه كتقطع من la source. كنظن بلي جاوبت على هذوك الاسئلة او les commentaires و les emails اللي كيجيو بزاف على هذا الموضوع هذا. ما تبقاش مصدع راسكم bloqué في ال broker. في المغرب راه ما عندناش des brokers اللي متقدمين ومتفوقين وواعرين بحال الميريكان، راه باقيين متخلفين مع تحفظ، مهم باقيين معطلين. وحنا راه ما تنساش راه ماشي دولة متقدمة ولا، راه حنا دولة من العالم الثالث، راه داكشي على قد الحال. المهم، نتمنى يتبدل هادشي، نتمنى يكون تحسن من هنا ل 2026. mais هاد الساعة هادي ما تبقاش تصدع راسك شكون هو احسن broker، توكل على الله، حل عند اي broker بالك اي واحد، راه كاين شي 16 وقيله في la liste ولا شي حاجة بحال هكذا، حل عند اللي عجبك. ولكن نصيحه، سير عند les brokers اللي تابعين les banques، ما تمشيش عند les brokers الاخرين اللي ما تابعينش les banques. انا نصيحة من عندي وانتم كتعرفوا راه كاين la CGI، كاين، المهم كاينين بزاف. انا نصيحة اللي كنقول لك سير عند les banques، هما احسن وحدين. تنظن بلي جاوبت على كل شيء. لا عندكم اسئلة اخرى خليوها في les commentaires باش نساليو هادشي ديال الاسئلة ديال البديه. ولا عندكم شي مواضيع، كندوي على المبتدئين، ما تقولش لي لا وريني عافاك كيفاش كتعزل les actions، لا وريني ال méthode ديالك، هادشي راه ما نpartagيه، كنقولو كنعاودها. mais غادي تقول لي شنو هما الحوايج اللي تبغي تعرفهم، داكشي ديال المبتدئين، باغي تعرف هادي ما فاهمهاش، ما فاهمش مثلا شنو هي OPCVM، ما فاهمش مثلا شنو هي marché de bloc، marché central، هادي. المهم، خليو لي داكشي اللي بغيت تعرفوه، الضريبه، شحال خصني نخلص، ما خصنيش، هذاك الشيء كامل خليو ليا باش نعاودوهم ان شاء الله الرحمن الرحيم. واخا كنت درتهم في la chaîne الاولى، mais هادي باش يبقى فيها كلشي، باش اي مبتدئ بغى يدخل la bourse ديال كازا. غتكون هذه هي المرجع ان شاء الله الرحمن الرحيم في المغرب، الناس اللي باغيين يدخلوا. هذا ما كان هنا، la vidéo ديالي تكون سالات. تهلاو ليا في راسكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.